حطوا دبوس من هنا نعملها برضو. دبوس كده عشان يشبكوها بس من هنا ما تقعش بس، ويسيبوا الطرحه كده. بنات كتير جدا في الجامعه بتحب تنزل بالمنظر ده، طرحه سهله وبسيطه ما بتاخدش وقت، مش خانقه علشان الجو والحر وركوب المواصلات والكلام ده، او رمضان والامتحانات، ف وتليه مع ناس كتير قوي.